ولكن هنا الا كيديروا salt كيديروا salt زوين زوين. اهلا و bienvenue sur nouvel vlog de لالا نوادي. انا كما كتشوفوا انا غادا دابا ال sport، زعما داكشي ديال من وراء الولادة، وبزاف سولو على حساب ديك ال sport كيفاش شكون كيخلص وشكون كيدير وشكون كيفعل. راه داكشي ديال زعما ديال الدولة و l'assurance ديالك كيخلص هاد ال sport. هاد ال sport كيكون زعما واحد مرة في السيمانة، واحد مرة في السيمانة كتمشي هاد ال sport، كيكون كتمشي وقيلا شي شهر ونص ولا شهرين هكا. المهم و علاش كديري داكشي؟ باش كلشي يرجع لبلاصتو. هي هذا مكان، وانا نوريكم الى ممكن نوريكم شي لقطات تحت. okay يلا bye bye. Coucou الزوينات، حنا كملنا sport. Oui و عييت شوية ولكن ولفت دابا، خسارة ما كيبقاش كاع ديال ديما، ولكن الحمد لله بعدا كاين. اي وراجلي كيتسناني دابا حدا chantier، حقتاش ديك المرة قلبت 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 كاع الوقت على حسب واحد ال parking، داكشي علاش قلت ليه عافاك ديني وجيبني. داكشي علاش نمشي دابا على اخوات سميتو الطوموبيل، و حتى من بعد نشوف كيفاش نفلوغي vlog نديكم معايا اليوم بعدا ندوس معكم نهار. يلا à toute. Coucou زوينات، حنا دابا عاوتاني في خاصنا نتقداو، و حنا دابا في اسفلاش ونصور لكم شي شوية خاصنا. احسن باسترما الزوينات، احسن واحد. Re coucou الزوينات، حنا عاوتاني الطريق للدار و راجلي وبنتي غيمشيو للجردة يقطعوا هاد ال gazon، ما عرفتش كي كيقولوا لي Rasenmähen. البنات ديال المانيا، قولوا لي في les commentaires اشنا هو Rasenmähen بعربيه. زعما نقول لكم هكا يقطع ال gazon و انا ندير الماكله. هاد سميتو، حنا دابا شرينا اللحم، oui، خاصني نثلجو النص ديالو والنص ناكلو. Eh oui، وبغيت نسولكم ضروري البنات، واش مازال عندي شي جوج ولا ثلاثة ديال لا جوج ديال الفيديوهات اللي صايبتهم اللي تصورتهم في رمضان، وبغيت نسولكم واش نتوما بغيتو تشوفوهم مازال ولا لا، ولا محيهم ولا لا. قولوا لي في les commentaires. راس عين ندير لهم المونتاج وندير لهم en ligne، زعما نحطهم باش تشوفوا. Eh oui، يلا à toute. Re coucou زوينات، اي روينه عاوتاني. انا اش كندير؟ كنحيد زعما الحوايج، زعما نرد هادوك الحوايج اللي déjà مغسولين، نحطهم هنا في بلاصتهم و ندير داك الشيء كامل اللي كتشوفوه هنا. هادو لا، هادو لا، ولكن هادشي كامل اللي كتشوفوه هنا غادي نديرهم هنا باش يتغسل وندير ماكله. غادي نستعمل اليوم Thermomix ديالي على حسب الروز اللي معطر و نقلي، لا، ندير هذاك سميتو، عرفتي كنشوف التلفازه، الله يستر، وندير اللحم نصايبو. Oh oui، بقاو معايا. Coucou زوينات، انا غنصايب دابا الروز بال Thermomix. انا شنو دخلت؟ واحد البصله ودخلت واحد الثومه. كما كتشوفوا راه عملتو déjà بحال ما هكا، راه قبل رمضان صايب بحال ما هكا، صايبت واحد سميتو كاملة ثومه وطحنتو في ال Thermomix نيت وخلطو بهاد الزيت عادي، زعما عادي ماشي زيت العود، و تيبقى هكا ما كيخسر ما والو واحد type de jour. انا غادي نخلط داكشي. دابا خاصني ندير 150 غرام ديال مطيشه، مازال نشوف نعبر. ونطحن داكشي كامل دابا. Voilà، هكا كيبان. ودابا نزيد عليه 50 غرام ديال الزيت. هاد ال Varoma كيقول لك غير كيبقاو لك les فيتامينات في الخضرة اللي كديري، اللي كتسلقي دابا، كتقلي دابا. Voilà، دابا كيبان بحال هكا. خاصني نزيد عليه دابا مطيشه اللي مطحونه déjà. Voilà، دابا درت مازال المطيشه مطحونه شي 350 غرام ومازال 200 غرام ديال الروز. كنستعمل هذا بسماتي هذا. و oui، دابا مازال ندخل واحد عشق صغير ديال الملح ولا كنور اللي بغيتو. انا كنستعمل هذاك ديال دجاجه هون. Et oui، ندير 20 دقيقه. وسمحي لي، نسيت، مازال خاصني نزيد عليه 230 غرام ديال الماء عادي. Voilà الغزالات، ها هو الروز ديالنا كيجي بحال ريزوتو الا كتعرفوا. المهم انا غادي ندير في هذا ال moule و اللحم ديالنا غادي نديروه هنا، حقاش ما فيها ما يجبد هاد سميتو الاخر، حتى هذا كيدير خدمته. Oui، تبعوا معايا. الغزالات، اليوم الغد لي، البارح مازال كلينا كما وريت لكم و نعست الدراري وصافي، ما درنا والو. داكشي علاش اليوم بغيت ضروري نوريكم اشنو شريت ديك المرة في التصاغه، فين قلت لكم واش بغيتو haul ولا لا، وقلتوا لي واخا في les commentaires. داكشي علاش نوريكم. وهادي غتسولوني 100% منين شريتها. شريتها من H&M في ال summer haul، زعما مشترياتي ديال الصيفيه. كنوري هادوك الحوايج رخيصه، شريتها في ال solde، عجبتني بزاف اللبسه بزاف بزاف. و المهم دابا ندوزو لل haul ديال زارا. المهم اول حاجة انا حطيت هنا كلشي. اول حاجة شريت هاد ال pull هذا خفيف، هذاك ال pull، وانا درت فيه مازال هاد درت بحال هكا، ما كانش هكا، كان محلول، ولكن انا عجبني هكا. وانا نوريكم في الاخر في هذا الفيديو، غنوريكم كلشي ملبوس، Oui، نتوما غتشوفوا كيفاش زعما كيجي في الجسم. وهذا شريته ولا لا؟ هذا شريته ب 9 الاورو كما كتشوفوا، وكان ب 13 الاورو. شريت هاد الشوميز هادي، سطاتني سطاتني. شفتو عند واحد البنت ومشيت لزارا وقلت بغيت نسولها ديك النهار، لبساتو في العيد نيت. شفتها مني زرنا الحبايب وشفتها وقلت مع راسي نسولها ما نسولهاش، نسولها ما نسولهاش، ما سولتهاش في الاخر. ومشيت ديك الغد لي لزارا وشفت هاد الشوميز هادي، زوينة بزاف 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 في اللون وحتى في سميتو الشكل ديالها، واعره، عجبتني بزاف. هادي شريتها في XL، واخا انا لابسه M ولا S، ولكن je m'en fous، قلت مع راساتي هي زوين بزاف بزاف بزاف، ماشي مشكل الا كان شوية كبيره، حتى شكلها هوك هي في الشكل ديالها خاصة تكون شوية مفرفره هكا. المهم انا نوريكم كيف ما قلت لكم كلشي في الاخر في هذا الفيديو ملبوس. هذه شريتها ب 13 الاورو وكانت 20 الاورو. والاخوات شريت هاد الحاجه، شريت هذاك راه كيبان بحال الشكل ديال القندوره، هذا عجبني بزاف، حقاش فكرني على حساب المغرب، وحتى هذا اللون عجبني بزاف. زعما هنا كيقولوا اللون ديال كاري، ديال العطور ديال كاري، عجبني بزاف حتى داك اللون عجبني. وهذا شريته ب10 الاورو وكان 18 الاورو. جبت عاوتاني هاد ال pull في ال taille M، هذا كان 10 الاورو لا، هذا شريته ب10 الاورو وكان 18 الاورو. عجبني بزاف. علاش عجبني بزاف؟ حقتاش. هذا عاوتاني واحد الشكل اخر، وحتى هادوك شوية عريض في اللبوس. وعاوتاني الشكل ديال هاد ال pull عاوتاني مريح. انا صراحة عجبوني les pulls بزاف بزاف و les t-shirts اللي شوية مريحين وماشي لاصقين في الجسم والو. ما عنديش معاه بخصوص من وراء الولادة والو، ما عنديش مع هادشي لاصق. ما بقيناش top model صافي. واخر حاجة اللي شريت chez Zara، شريت هذا. دابا بزاف غيقولوا ويلي اش هادشي، اش هادشي، وبزاف غيقولوا ويلي زوين بزاف. هذا صراحة ماشي من سميتو style ديالي، ولكن بغيت نبدل شوية style ديالي وقلت مع راساتي ما يمكنش ديما خاصني ديما كنشري شي حاجة بحال بحال ديما. الا كتشوفي الحوايج ديالي اللي كاينين في ماريو ديالي، غتشوفي كلشي في شكل زعما كلشي شكل بحال بحال. داكشي علاش قلت ضروري نزعم باش نشري شي style اخر باش ما نقنطش على راسي زعما. وانتم جربوها وانتم غيجيكم في الاول في الشكل الا غتلبسوا، ولكن في الاخر نتوما غتبغيو. المهم شريت بحال ما هاد اللون عجبني بزاف، لون صيفي حتى هو. الا لبستي، الا كنتي في الالمان ماشي سخون بحال في المغرب ولا في اسبانيا ولا ما عارفين، ولكن هنا شوية في الشكل الجو حتى اليوم gris، كلشي gris، الله يستر. داكشي علاش هذا ماشي مشكل، حتى الا لبستي في خريف ولا كاك زوين بزاف. وعجبني صراحة هذا اللون، كنكون فرحانة ملي كنشوف هذا اللون. صراحة كتفكرني بزاف على الشميشه اللي ما كاينه في هاد البلاد. يا عباد الله ما كايناش، اشنو نديرو؟ اشنو؟ المهم انا نخليكم دابا. بلاتي نقول لكم شحال شريتها. هذا كان على لا ب 30 الاورو وشريته ب 13 الاورو. تسناوني واحد دقيقة وانا لبست داكشي كلشي دابا اللي شفتو اللي وريت لكم دابا، نلبسو وانتم تشوفوا كي داير في الجسم. Voilà البنات، هذا هو ال new collection ديالي، زعما السلعة ديالي جديدة. Et oui، كما كتشوفوا ماشي كلشي غالي غالي، ما عرفتش واش الثمن ديال المغرب بحال بحال، ولكن هنا الا كيديروا ال solde كيديروا solde زوين زوين. Et oui، هذا خصني نحيد دابا هاد الروينه كاملة، نرجعهم ولا نغسلهم دابا، ماشي نرجعهم سميتو، خليتهم كاع الوقت في ماريو باش نوريكم. Oh oui، دابا نقدر نغسلهم. هوك لهوك بزاف الصابون مازال كتسناني تنوريك. نلبس ونوريكم نيت كي داير هاد الجو ديال اليوم. في الشكل. شوفوا، البارح الراجل صايب ال gazon كما كتشوفوا. Eh oui، وها هو الصابون. هادي بعدا هادي جمعتها البارح، هنا مازال كاينه واحدة الا كتشوفوا. وهنا عرفتش كيبان مزيان، هنا مازال عرارم ديال الحوايج، ولكن bon شنو ندير؟ حنا كاملين عندنا صابون. انا ديما كنشكا من كنمشي للسناب family ديالي، كنقول ويلي عاوتاني عندي صابون، شكون بحالي باش ما نكونش بوحدي؟ وبزاف كيقولوا هانتي زيدي نعلك، زيدي نعلك، زيدي نعلك. ايوا صافي، انا غنحبس هاد الفيديو دابا باش ندير ليها المونتاج، و الفيديو جاي انا نصور دابا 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 دابا. شحال هادي وعدتكم به ندير هاد الفيديو ديال هادوك les entreprises اللي كيعطيو بزاف الحوايج فابور مني كتكوني حامله ولا مني تزاد عندك شي حاجه. نوريك دابا، ها نشوف، وقيلا دابا شي سيمانه ولا 2 سيمانات حطيته هنا باش ندير عليه الفيديو، الله يستر، والله ما كان عندي الوقت، والله ما كان عندي الوقت. والمهم نصور هذا الفيديو. والحبيبات كما كتشوفوا الغزالة ناضت، وانا غنحبس هذا الفيديو ان شاء الله. عجبكم هذا ال vlog، وان شاء الله حتى المرة اخرى.